الايميل ما نحطوش فيه des emojis، خاطر ماهوش messagerie instantanée بتاع تفاديك ولعب، هو وسيلة باش العباد تتخاطب مع بعضها في وقت قريب، وسيلة professionnelle. معناها كي أنا نبعث لك إيميل ونقعد نستنى في réponse وما تجاوبنيش، انا يمشي في مخي برشا حاجات، donc نولي نهز تليفون ونكلمك. معناها كي يجيك انت ايميل من عند عبد يخدم معاك ولا عبد بعث لك tout court، من باب ال professionnalisme والتربيه، كانك تحط له au moins clic على bien reçu ولا ميرسي، هذايا اقل حاجه. ثاني حاجه، الايميل في برشا بلدان متقدمة وحتى مش متقدمة ياسر علينا مستعمل كيما نقولوا احنا وثيقة juridiquement parlant légale، معناها كيما اكل الفاكس اللي انت تبعته ولا الجواب المسوقر et cetera et cetera. وهو حاجة حتى في القانون معناها وفي les tribunaux يستعملوه كوثائق اللي هما مثلا ينجموا يكونوا حجج، احنا نسميهم preuves. الايميل راهو عنده قيمة كبيرة على الاخر، يسهل الخدمة، و surtout وقت اللي تبدا مثلا les moyens الاخرين نتاع ال communication ça va pas، par exemple ما عندكش تليفون في فلوس ولا charge، ولا ما عندكش fixe في بيرو، ولا انت ما تخدمش carrément جملة في بيرو ويلزمك تبعث حاجات وكل. donc عندك الايميل، ça dépend على شنو ال filiale ولا الشركة اللي انت تخدم معاها، وحتى les sites web généralement يعطيو زاد les emails، والا par exemple FAI، معناها le fournisseur d'accès internet نتاعك، كيف كيف يعطيك email، au moins adresse على الاقل. اكتشفت اللي فما ادارات لتوا ما زالوا ما يستعملوش الايميل، كيف كيف ما يستعملوش الانترنت، ما يستعملوش ال intranet اللي هي حاجة مهمة ياسر في النجاعه والنجاح نتاع برشا شركات، اللي هو حتى كي ما فماش par exemple انترنت والا ما عندكش des menaces من الانترنت، au moins عندك la circulation de l'information au sein de la société بيدها. معناها comme مثلا، je dis n'importe quoi، établissement تاع تربيه والا وزارة والا شركة عموميه والا شركة خاصة والا اللي هو يساعدها برشا ال système هذايا، واللي هو يلزمو maintenance ديما، مراقبة من عند les développeurs و les concepteurs و دوما bien sûr الناس اللي يقراو informatique. هذيا تجعل العباد عندهم اكثر نجاعه في خدمتهم واكثر sécurité حرفية ويربحوا الوقت، و bien sûr يعمل ويخلق مواطن شغل ل les jeunes اللي يقراو ما لقاوش بلايص واللي بلادنا محتاجت لهم برشا، و bien sûr يصير des formations au moins في الخدمة باش يفهموا الناس اللي هما قريب يتقاعدوا والا par exemple في ال quarantaine وفي ال cinquantaine ومازالوا لتوا ما يعرفوش الايميل وما يتعاملوش بيه، راهو حاجة لازمه على الاخر. donc c'était ملخص صغير على الايميل ونجاعته واهميته. bye bye.